Ça. Marinade معناها الصوص، حتى الصوص خذيتها حاضرة باش تشوفوا معناها مش كل حاجة spéciale على الاخر. مرحبا بكم الناس الكل، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم فيديو جديد، الفيديو اليوم من الريف. الريف هو الداتشا باللغة الروسية. جينا للريف، جينا البارح في الليل، البارح العشية presque. حبينا نعديو période لهنا، الدنيا ما زالت باردة. البارح déjà صبت شوية ثلج، معناها مش متوقع على حاجة هذه خاطر الطقس كان سخون برشا وصبت شوية ثلج. وحبيت ن partager معاكم، مش الفيديو طويل برشا، باش نحاول معناها ما صورت لكمش البارح خاطر ما تفاضيتش، ما لقيتش وقت. معناها جينا هنا برشا surprise ات لهنا، برشا حاجات ما همش متوقعينهم صاروا لهنا. Bon، حبيت ن partager معاكم شوية اليوم ونحكي لكم انا علاش ماناش متوقعينهم الحاجات هذوما. مثلا الماء ما يخدمش لهنا، كل عام يقصوا الماء، معناها في اخر saison يقصوا الماء. جينا لقينا الماء ما يخدمش. Bon، حلوا الماء اليوم. الماء عندنا صارت لنا مشاكل شوية لهنا في الماء، الجعب اللي عادوا فيهم الماء معناها فيهم نقب bon الماء ما يخدمش والضوء ما يخدمش. هذه باش نفسر لكم بسرعة، ما نجمش معناها نطول عليكم برشا الفيديو. Bon، يلزمنا نتصرفوا. البارح بتنا لهنا ما عندناش لا ماء لا ضوء. اش عندنا؟ عندنا الحطب، قصينا شوية حطب، شعلنا ال печка هذه، تو نوريكم نعطيكم فيديو صغير. هذه تسخن الدار شوية، الغاز يخدم خاطر عندنا دبوسه غاز كيما معناها في البلدان نتاعنا كيما حكيت لكم قبل في الريف. معناها اللي تفرجتوا في فيديوهاتي في اليوتيوب في ال page فيسبوك معناها يعرفوا كيفاش لهنا المعيشة هنا، معناها كل شيء عبارة في بلداننا فهمتني العربية، في بلداننا معناها فاك الريف نتاعنا. Bon، باش نوريكم تو شوية الدنيا شنو هي ال surprise ات. ال surprise الماء ما يخدمش لتو والضوء ما يخدمش لتو. نعيشوا يلزمنا معنا نباتوا لهنا. البارح بتنا لهنا، اليوم ما نعرفش باش نباتوا ولا باش نروحوا، ما نعرفش شنو ال plan. حبيت ن partager معاكم شوية شنو اللي ثم. كملوا الفيديو نتاعنا باش نخرجكم تو شوية باش نمشيو نعملوا شاشليك. شاشليك مشوي اللي هي دجاج. البارح خذينا دجاج في ثنيه، في بالنا البارح باش نعملوه، ما سهلش ربي باش نعملوا اليوم المشوى دجاج. باش نوريكم الجرده هذه كيفاش تو الحشيش. تذكروا في الفيديوهات القدم، تدخلوا تو نحط لكم ال lien ات في الفيديو هذايا، نحط لكم زوز ال lien ات نتاع الفيديوهات القدم ولا ثلاثة ما نعرفش بالضبط. تفرجوا معناها اللي ما يعرفش معناها البلاصة هذيا يتفرج في الفيديو، يدخل على ال lien يلقى معناها الفيديوهات اللي قبل. Partager معاكم شوية معناها شنو في الجرده هذا لهنا، اش باش نعملوا بالضبط، شنو هما ال surprise ات اللي صاروا لنا. الضوء والماء حكينا عليهم، الضوء ما يخدموش، الضوء مازالوا ما رجعوش، والماء معناها مازال ما رجعش لتو. خاطر مش كان احنا عندنا الحكاية ذي، المشكلة ذي ثم في بلايص اخرى عندهم المشكلة ذي، يلزمهم يلحموا كل شيء بال soudure اللي هو اللحام، يلحموا بعد يحلوا الماء على الناس الكل. ما ينجموش معناها الماء يخدم، خاطر الماء يخدم يحلوا كي يحلوا ال général من عندهم الماء يخدم على البلاصة ذي الكل، مش كان احنا الدار ذي، معناها ثم برشا ديار لهنا. لا، اول حاجة نبداو بها نوريكم كيفاش نجم نسخنوا الدار. الحطب هذا كل قصيته البارح واليوم قصينا شوية، ما نجمتش نصور خاطر الله غالب ما جاتش الفرصة. واخوتي هذه تدفي الدار شوية، معناها البارح كاملة تخدم، اليوم زادت تخدم خاطر الدار باردة ومعناها ما تنجمش حتى ترقد، ما عندكش ضوء باش ما تحل الشوفاج. عندنا شوفاج بالضوء يخدم، الضوء ما عندناش. هذا علاش لازمنا نشعلوا النار تدفى الدار شوية. باش نمشيو معاكم تو، هذه واحدة من ال surprise ات اللي مش نصوروهم معاكم. هذه الدار نتاعنا الداتشا للريف. أنا كما حكيت لكم مرة أخرى نقول لكم في الفيديوهات القدم، معناها مصور لهنا برشا فيديوهات، 3 ولا 2 ما نعرفش بالضبط. لهنا les douches عرفش ما مازال ما يخدمش. التواليت هذه لهنا، les douches لنا معناها حتى هذه تاع الماء السخون، عندنا الماء السخون كي يبدا الماء يخدم. Bon، مازلنا ما نظفناش خاطر البارح جينا مازلنا ما نظفناش، ما عملنا حتى شيء. Bon، اليوم هذوما صلحتهم كل، الماء هذا سكرت صلحت، معناها جينا مش واحد باش يرتاح وكهو، راهو يجي يلزمه اقل شيء جمعه كاملة خدمة وبعد باش يرتاح شوي. هذا صلحتهم اليوم. Bon، الحكاية اللي حكيت لكم عليها، معناها اللي صارت معنا surprise، اول surprise، هذه الجعبه هذه حديد لقيناها منقوبه مش تاتا تنقب، ماكم تعرفوا الماء كي يتخزن في وسطها وما قدم شويه. هذه لحمناها اليوم وهذه لحمناها اليوم. كيفاش تنقب؟ انا ما دخلتش راسي، سهلت اليوم، قال لك في الشتاء، معناها في اخر الصيف كي نجو خارجين من هنا، علاش يسكروا هما الماء جمله؟ باش معناها الحديد ما يتنقبش من الماء، وباش الكاوتشوات البلاستيك باش ما يتضروش من الماء، يلزم نفرغوا كل عام، نفرغوا الماء اللي في وسطها. وفي الشتاء كي يتلم شوية ماء الداخل يعمل لك الثلج، كي يعمل الثلج بعد كي تبدا تسخن شوية الدنيا يتيح الثلج وهو والحديد يتيح تولي نقبه مثلا. هذه ال surprise الثانية اللي صارت لنا، هذه صارت presque شهر التالي، كتبوا لنا عليها ومعناها الجيران لهنا جينا نخسروا. هذه الحيط هذا كل تاح لهنا، كان ثم باب نحلوه ندخلوا الغابه، هذه الغابه. انا الحيط هذا طاح، طاحت الشجرة هذه طاحت على الحيط، ويلزم تو معناها نبنيو الحيط هذايا. ما نعرفش، انا نتصور نجيبوا خدامه، معناها خاطر حكينا اليوم مع خدامه يجوا يرجعوا الحيط هذا، يرجعوا الباب، الشجرة هذه يقصوها. الشجرة هذه مش تقص، الحطب نحطوه لهنا بجنبها، بجنب البلاصة هذه، الحطب نحطوه نستحقوه في الدار الداخل، خاطر تو déjà ما عندناش حطب. اليوم قصيت والبارح، وقريبا جدا الشجرة هذه ان شاء الله تطيح. شوفوا كيفاش معناها الشجرة مايل على جنب. معناها واحد ديما لهنا يلزم يخدم، يلزم يعمل حاجه. تتنجم حتى تلقى، انا واحد من الناس مثلا لهنا تجيني انا الجي باش نخدم، باش ديما نعمل حاجة باش باهي. وريتكم الدوش، خلينا نكملوا الدوش. تو عندنا تواليت صغيرة في الدوش هذاك، اما قبل كانت التواليت هذه، تواليت هذه التواليت نتاع اي دار في الريف presque تلقاها هكا معناها. Bon، ما نحكيوش على الديار الجدد اللي في الريف، الديار الجدد اللي في الريف راهم فيهم كل شيء، مثلا فيهم الغاز، فيهم الماء العام علاش يدور يخدم، الماء، الغاز. Bon، هذه الجردة كما حكيت لكم، الجعب هذوما كانوا فيهم مشاكل صلحوهم. كي صلحوهم مش كان احنا عندنا المشكلة ذي، ثم برشا جيران، معناها حتى الماء تو ما رجعش، والضوء ما نعرفش يرجع اليوم يرجع غدوه، الله اعلم. هذه الدار، شوفوا انا كما وريتكم قداش من شجرة تفاح عندنا، تتذكروا التفاح ونبداو في اخر saison نجمعوا التفاح، عندنا 4 ولا 5 شجرات تفاح. هذه لهنا بيت معنا نحطوا فيه ال matériel نتاع الخدمة كل شيء. شوفوا واش عندي لهنا، عندي ماكينة نتاع gazon، عندي ماكينة اخرى نتاع gazon، عندي ماكينة كل تقص الحطب، نعرفش يلزمني نحللها القجر هذاك مخبيه لهنا. Presque كل شيء عندنا لهنا. شوفوا، bon، داخله بعضها شوية زاده كما حكيت لكم، رانا دوبا جينا اليوم. عندي زوز بسيكل، كانت بسكله اخرى كبيرة نتاعي الثالثة سرقوها لي، الله غالب سرقوها عمناول، تلهيت نخدم خلاها في المحطه، يا اخي جيت نهار ما لقيتهاش، ماهيش كاتبه، ممكن كان كاتبه تو ترجع زاد. هذا الحطب الكل قصيته اليوم، ثم الحطب الغليظ والجويد هذا اللي باش نسخنوا به الدار شوية. شوفوا الكلب ما عرفنيش، الكلب ما عرفنيش، نبح عليه. هذه البيت نتاعنا، تلفزيون، كلب ينبح عليا ما عرفنيش. عندنا بيت اخرى لهنا نتاع ولدي ومرتي، هنا نحلوا الباب نخرجوا البركون. شوفوا المنظر، شوفوا الطبيعة من هنا الأولاد، perfect beautiful. هذه الشجرة هذه أنا صبرتها عمناول ولا ولد عمناول مسكينة أخت، ما نعرفش صبرتها صحيحة غالطة، قصيت، كانت تتقلق لهنا في البركون، واصلة حتى البركون مغطي علينا ال vue الكل. شوفوا هنا ال vue، شوفوا الغابة معنا presque في وسط الغابة، الديار هذوما كل presque في وسط الغابة. شعلوا النار للمشوى، المشوى متاعنا. عندنا الفحم. الفحم حالة يبيعوا فيه. ايش بس تستعملوه الكل. هذا شوية الكول باش يشد الفحم يشعل مليح. نجمو حتى نحطو كما تشوفوا الحطب هذا قصيناه معناها باش للداخل للدار، خاطر الداخل ما تنجمش تحط فحم، ما تنجم تحط كان الحطب هذا. لهنا نجمو حتى نحطو شوية حطب هكا عادي، نجم معناها اللي ما عندوش فحم ينجم يشعل بالحطب العادي. فحم presque شكارة فحم 120 روبل، والله ما نعرفش بالضبط وقت قداش خذيتها، 120 روبل. بني مثلا المشوى ديما نعمل على الفحم، ما نعملش على الحطب، خاطر الحطب يحب برشا باش يشعل، و déjà لهنا ما عندناش برشا حطب. bon مش يولي عندنا برشا حطب، قصوا الشجرة تتقص طروف صغار، وبعد تجي لهنا بالفاس هذا مثلا تقصهم. نشعلوا النار تو، هيا نار تو تشد وحدها تشعل. شوفوا النويرة تشعل، خلوا الفحم يطيب مليح. الولاد هاكم تشوفوا اللحم حضر، الفحم حضر. اللحم هذا شرينا دجاج عادي، عملنا له les marinades معناها الصوص، حتى الصوص خذيتها حاضره باش تشوفوا معناها مش كل حاجة spéciale على الاخر. عملنا لهنا شاشليك نتاع العيد، عملنا تعيدنا لهنا انا والولاد، الولاد صحابي اللي جاوا بحذايا يعرفوا البلاصة، برشا من الولاد صحابي جاوا لهنا بحذايا. تو باش نطيبوا لكم شوية اللحم الشاشليك، شاشليك اللي هي المشوى، شاشليك بالروس. ما نعرفش انا استانست معناها نحكي ديما نقول كلمات بالروس. هذا اللحم كما حكيت لكم عملنا له شوية marinade سخونة، عملنا له شوية marinade. ال marinade شريناه حاضر معناها مش كل حاجة spéciale. اللحم شريناه معناها ما غير الصوص، هذه الصوص في الدار انا خلطت الصوص والصوص حاضره معناها مش حاجة كل spéciale عملناها. bon كما حكيت لكم ما ثماش ماء، ما ثماش ضوء، يلزمك حتى باش تطيب ولا تعمل حاجة معناها يلزمك ماء، يلزمك ضوء، يلزمك شوية وساعة بال زاده. تو الموجود شرينا شوية لحم، شرينا الصوص، خلطتهم في الدار، نعملوا تو الشاشليك، نستنوا الشاشليك المشوى التيب. الكلب يحب ياكل الشاشليك اول واحد يحب ياكل المشوى. وهاكم تشوفوا المشوى حاضره، نحطوها على النار شوية. الدجاج ماكم تعرفوا يطيب فيسع ما يبقاش برشا. كهو هذا الشاشليك نتاعنا كي يطيب يحضر تو نزيدو نصوروا لكم. ما تنساوش الاولاد les likes، les partages، les commentaires نتاعكم. الفيديو تلقاوه في اليوتيوب، الفيديو كامل في اليوتيوب، ديما نبارتاجي معاكم ان شاء الله. ال période هذه كل بلاصة جديدة ما نعرفش زاده، كان قعدت لهنا نزيد نبارتاجي معاكم، كان مشيت لبلاصه اخرى ديما نبارتاجي معاكم الفيديوهات. ما تنساوش max les likes، les partages، ان شاء الله تو نزيدو نصوروا لكم بعد كي يحضر الشاشليك. يا الله Хорошая фотка, делать хорошая фотка для доставки мне видео, потом видео маленький. Пожалуйста. Никто не придумал, что это, да. Почему в Тунисе у нас нету такой? Я не твою ветки с глазами. Не смотрит там, падает. Там вода была. Пап, это вода. Да, там может вода. Там много вода, да. Да. Ти що? Нельзя. Где падает, ты знаешь. А, мама, папа, папа, ничего. Вот так? Машина. Моя машинка. Все, Катя, ну что, вот, чуть-чуть. Потом музыка поставлю, я все равно. Пип-пип. Вот, наш шашлык готов.